غادي ندير لكم لاباط فيتي في الخفيف، معناها هاد الوصفه خفيفه ظريف. هذه ماهيش اكسبريس، مي هاد لا روسيت ماشي كومبليكي. انا نقول بلي لاباط فيتي هذه ماشي كومبليكي. نحتاجو فيها فرينه، ملح، الماء والدهن تاع الفريطاج، با بليس. بون نبداو على بركه الله. شوفوا هنا ما نوزنوش الفرينه، ما نوزنوهاش. انا غادي ندير ميم با كيلو. هذا الكونتيتي اللي عندكم، بصح نكونسييكم بلي ما ديروش اكثر من كيلو. شوفوا انا درت هنايا، درت الفرينه، غادي ندير لها الملح. بسم الله، ما تنسوش غير بسم الله. غادي ندير لها الملح على اساس غادي نعجن الخبز تاعي نورمال. نبداو بالماء هكا. انا درت لكم لاباط فيوتي باش ما تعاودوش تروحوا تشروها. ماشي فاطي كوموندير. ما طلعوهاش البنات. هذه العجينه تاعي، شوفوا غادي نعجنها غير شويه باش تتلملي. هذا ما كان. هنا نحطوها بطرشه ونخلوها تروبوزي غير شويه. هنا لاباط تاعنا البنات، شوفوا لاباط وزناها. غادي نحطوا الميزان تاعنا. نورمال راكم تشوفوا لاباط تاعي مدت لي، بسم الله، مدت لي 1 كيلو 321. لا مواتي تاعها شحال؟ 1 كيلو 300، لا مواتي تاعها شحال؟ عندنا 655. هنا 655 هي الميزان تاع الزبده تاعنا. هاد لاباط فيها 500. هاد لاباط فيها 500. تسمى هنا شنو غادي نزيدو؟ غادي نزيدو 155 با بلوس. وجدوا رواحكم التواق. بون الحاجه الاولى اللي نديروها اللي هي نفرشوا لا طابل تاعنا ولا البلون دو طرافاي تاعنا بالفرينه. نجيبوا لاباط نحطوها. درك نبداو نقولوا بسم الله. لاباط تاعنا نورقوها. انا شكل مصابي البنات. اي درناها دروك هكا، نسقمو على اساس مستطيل. من بعد شنديرو؟ نجيبو الزبده تاعنا نحطوها هكا مستفه كيما كتشوفوا.
دوك هنا شنديرو البنات، تسقموها هكا، ومن بعد نجيبو هاد النص الاخر ونقفلو عليه هنا هكا، نقفلو عليه بيان فوالا هكا. ومن بعد نجيبو الوراق تاعنا ونبدو كي شغل نكسروها، هذيك الزبده تاعنا نكسروها، وميم طون رانا نخرجو في الهواء، راكم تشوفوا فوالا. شوفوا من بعد نزيدو نعاودو نكسرو هكا. علاش؟ باش ما تصعبش عليكم وما تعيكمش في الخدمه، وميم طون راكم تخرجوا لها في الهواء. دوك شنديرو، هاي دوك نجيبو لاباط تاعنا ديتاشوها بالمطابله، نفرشوا الفرينه بيان، وهذا اللي بلعناه نجيبوه قدامنا. نجيبو الوراق تاعنا في الوسط ونطلعو في الوسط، ونطلعو هنا الوسط ونهوضو الوسط ونهوضو كيف هنا نجيبو في الوسط، نبدو نمشوها هكا. صح بشرط البنات هنا الا تكون مستطيل ما تعوجوهاش بزاف، ديروا لهاش القرون هنا هكا، ونبدو نمشو. هنا غادي نوريكم، شوفوا الدهان تاعنا كيفاش ولا، شوفوا كيفاش مشى، ها شوفوا فيها عندكم كي ولا مشى لنا. درك هنا اش غادي نديرو؟ غادي نخدمو بالطوغ سامبل، الطوغ سامبل اللي هو هذا، ندوروها هكا ومن بعد نزيدو نجيبوها هكا. هذا الطوغ سامبل نقللو طرف نحطوه هنا ونقولوا بلي درنا طوغ سامبل. نعاود نجيب الفرينه تاعي، نعاود هذا اللي بلعته نجيبه قدامي، ونبدا ندير نفس الطريقه اللي درتها قبيله. شدرت درت من الوسط وطلعت، ومن الوسط هبطت، وميم طون ما نخسرلهاش الشكل تاعها. هنا من الوسط نمشي، ومن الوسط نجيبها. هنا شوفوا كيفاش ولا المورسو تاع الدهان تاعنا قديه، شوفوا فيها هاي المقادير ديال البنات ساهلين. شوفوا الطريقه كيما هنا، شوفوا راهي فيها الهواء، ديروا لها هكا خرجوها. دوك شندير؟ نعاود نجيب هذا هنا توجو نمسوها بالفرينه. هنا علاش فيها عوجه نعاودو نسكموها. لها الفرينه نعاودو نجيبو هذه هنا، نديرو لها شويه تاع الفرينه. فوالا هنا درنا طوغ زوج. نعاود هنا ما نحتاجش الفرينه بزاف باسكو سي بون نشفت. هنا نعاود من الوسط ونطلع، من الوسط ونهبط، من الوسط ونجيب اغوش، من الوسط نجيب ادغوات، ونبدا نخدم فيها. هنا البنات غادي نروح نشعل الفور. بغيت ندير لكم ان تيسياج باش تشوفوا لاباط كيفاش طلعت لي وتكون مصداقيه الوصفه قدامكم. شوفوا
شوفوا المورسو تاع الدهان قداه ولا، شوفوا كتشوفوا، شوفوا هذا كاع مورسو واحد، هذا كاع مورسو واحد، هذا كاع مورسو واحد. انا هنا غادي ندير 4 طور، 4 طور وغادي نسيركم بها وتشوفوها بلي غادي تطلع. هنا طور سامبل الثالث راني نخدم فيه. هنا نقلعوا هاد الفرينه. هنا بالك روماركيتو حاجه بلي ما رانيش نخليها تروبوزي، هذه هي لاستيس تاعها. نتمنى تجربوها وتحطوا التطبيقات تاعكم، باسكو انا درتها لكم باش تطبقوها البنات، ماشي باش تشوفوها ولا زعما حاجه جديده ليكم، باسكو كاع تعرفوا لاباط فيتي. بصح من الاحسن تجربوا هذه الطريقه وتردوا لي الخبر. هذا ما كان نعاود نردها هكا. انا نورمالمون البنات فيها لاختروز والله ما نجم نديرها، غير فريمون تشديت درك تبدا تقساح، درك المجهده والجواره يبانو. ما تقعدوش ديروا لها هاك، لا تمشوها غير بشويه هكا، سينو تكسروا الدهان تحرقوه. فوالا درك نزيد نطلع الفوق، درك نبلع التور الرابع ورق. نعاود نجيبها ثاني. ودرك نورمالمون الثوب الخامس اللي هو التالي. شوفوا لاباط تاعنا كي راهي بيضاء، بس غادي تكون جهه على جهه. نقلوا لها الحاشيه. شوفوا لاباط تاعنا جيت وراكم. هادي نورمالمون هادي لا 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 قلت لكم التليفون غادي يدير هادي. المهم هيا لا شوفوا 29 واحد في اللايف البنات. بون هاي لاباط تاعنا. وانا باش تكون عندي المصداقيه معكم غادي نطرونشي المورسو ونورقه ونطيبه قدامكم. هنا درت 5 تاع لي طور سامبل. قبل ما نخدم بها غادي نوزنها لكم. عطاتني 1 كيلو 975 تسمى 2 كيلو. 2 كيلو هي 1 كيلو 300 تاع لاباط ولو بور 600 اي كالك. هاي عطاتنا هادي. اش نديرو لها
قبل ما نخدمو. نديروها في لي ساشي باسكو هذه مانيش دايري. غادي نبلع غير بتي مورسو البنات هكا. شوفوا ميم با باسكو انا ما ناكلش لاباط فويتي بزاف كي انا في الدار كيف غادي نديرو دي بتي كيش. زهرة البنفسجي عمري كي راكي صافا لاباس؟ اليوم قبلك ديري لاباط فيتي هي بالذات. هنا شوفوا وغادي نسيي معكم لو فولوفون. انا نجيبو البلا تاعنا غادي نحط فيه. قبل ما نحط فيه نعطيكم استيس. هذا كبير بس واحد صغير. شوفوا توجور توجور هنا حاجه تكون صغيره شويه على المول. شدوه ونلبزوه هنا شويه غير شويه ماشي بزاف هكا. نديرو لا دوغور هنا يعوجها. هنا لاطاس ندير واش بغيت. انا هنا عندي غير شويه تاع طون مع فروماج. ما رانيش موجده لاطاس درتها هكا غير على بروفيست. ولي فولوفون شوفوا هنا تبعوا. هنا غادي نبويو عليهم غير شويه ماشي حتى يتكسروا. هاي هكا نحطها ندير لها جون دوف وندخلهم للفور. انا هنا ما نضمنهاش لي فولوفون قعدوا معايا. ندخلهم للفور. الفور اللي غيكون ماشي قوي وماشي فابل، يكون في 200. انا طيبها في 200 180 200. هادو مازال ما طابتش غايه وهادو طابوا شويه. نعاودو نردوهم. شوفوا غير جبت لكم تشوفوا. شوفوا شوفوا هادي الفولوفون تاعنا دروك نديرو لها هكا ولا نقلعوه. يا مازال ما طابتش غايه باسكو راهي وحده فوق وحده. نورمالمون حتى طيب غايه باش نقلعوها. عندكم مازال ما طابتش. نعاود نردها شويه صح كاع هكا. وشوفوا لابيس تاعنا قعدت. شوفوا الحاجه اللي بغيت نقولها لكم البنات، شوفوا البلا تاعي ما فيه لا زيت لا والو، ناشفه. وهنا ميني كيش ولا ميني بيتزا تاعي فوالا. شوفوا راهي حاميه طابت. انا هنا درت لها غير طون باسكو ما عنديش لافاس ما كنتش موجدتها.
البنات هاولا الفولوفون تاعي، ما غاديش نجم نبقى راح هكا من هكا باسكو راني خارجه. شوفوا هيا لا صحفت لكم البنات. هما لي فولوفون تاعنا، هما دي ميني كيش ولا دي ميني بيتزا. الله يحفظكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونلتقي ان شاء الله في لايف واحد اخر. لك تبربي ودمتم في رعايه الله وحفظه. شكرا، بيزو بيزو.